ضربت خضير هادي؟ كل احنا. منو كان سبب بموت خضير هادي؟ كل احنا. خضير هادي مات غريب وهو بالعراق عاش غريب. هذا خضير هادي. بعدين قاعدين الصبح وجينا نتفرج تلفزيون، كان دمار براسه، كان طق الدمار وصار عنده نزيف. اخذته للمستشفى، المستشفى قالوا ما يعني ما يظل عايش. ملك الموت حق من زارك وراح، بس من وقت كانت هالزيارة؟ لا اروح لبغداد، اروح ل40 حرامي. كهرمانه. كهرمانه. شو تقولها؟ اتشيت بالماي والكهرمانه وارجع اتقلب بالتراب. طبش. وارجع للمي، هيك هذا النظر، وارجع النوب بالتراب، وارجع بعدها اجلس على كهرمانه واقرا قصيدة لبغداد حبيبه قلبي.